الترك والاتزاز. تمام. طبعا بعد ما خلصت العجن بتاعي بعمل المسحي وبعد كده بعمل الترك. الترك بقى حركه ايدي دايما من الرزق. الرزق مش مفصل الكوع، عشان في ناس بتقوم نازله هبد دب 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 الدغدغ اللي تحتيها. رزق بس. مفصل الرزق. تمام. ودايما صوابعي مفتوحه مش مقفوله. مفتوحه بتبقى مصمطه كده انا بضربها. انا كده زي يبقى انا مش شايفه خالص. معلش حاضر. طب ده كلام انت لازم تحس بكل الحلاوه معايا يا عبد الله، ما شاء الله. عيش بقى كل الشقاوه معاهم. تمام. ده نوع تاني بقفل ايدي. تمام. ما شاء الله. هي دي بقى المصيبة. الله اكبر. كل العطاء. تمام. على مين بالظبط؟ ايه؟ على الدكتور. ابني ايه؟ ما شاء الله. ماشي. ده نوع تاني. نوع تالت بقفل بكتمها. اسمع احلى واحده فيهم. ما شاء الله. هو يا دكتور لازم نتعلم جميع الثلاثه، النغمات. لازم اعملهم الثلاثه دي زي ولا طبله كده يا دكتور، صح؟ انا اوريكي كل طرق. الطرق وانت اختاري اللي واحده يريحك. منهم. تمام. بس هقول لك لو واحد عادي بقى اثنين التلاتة. ثلاثة. يعني انا ما بشتغلش ده كله في جلسة؟ ممكن اعمل حاجة هنا واغير اعمل فوق حاجة. اعمل حاجه انا ثانيه بوريكم كل حاجة. انا بوريكم كل حاجة. ثلاث مذكرات السمومي. عبد الله معتز ما اعرفش. دكتور زي دي. اسمي ايه؟ نهاد. ايوه. بس دول شغالين. بتبان اكتر على الظهر. على الظهر وتبقى حلوة قوي على الظهر. تمام. ايوه. تمام. وفي بقى النوع الرابع النوع الرابع ما اقفلش. ما اقفلش. تمام. والرزق. ده النوع الرابع. احنا عملنا كل النغمات. تضرب في الاوتار. اوتار. جبت منين الكلمه دي؟ جميله. يبقى كده احنا عملنا 4 ترك. من التركي. اول واحد عايزكم بقى تعملوها كنتوا وانتوا قاعدين. أول واحد اللي هو كده. ايد لوحدها. صوابعي مفتوحه. مفتوحة. تمام. بنحرك ايدينا بس مش بنحرك الكوع يعني كده. بنحرك الرزق. مش من المفصل. تمام. الثانيه مع بعض. مع بعض نقفلهم كده بس. مع بعض. اه. واضرب بيهم. تمام. الثالثه